السلام عليكم، معكم الحسين. في الفيديو اللي فاتت عرفتوا منين كندبر على هذا النوع ديال البطاريات. في هذا الفيديو هذه ديال اليوم غادي نشوفوا ثلاثه ديال الطرق باش كنشارجيهم. اول طريقه هي هذه، هي ابسط طريقه واهم بياسه هي هذه. هاد البياسه هذه كتسوى قل من دولار، تقريبا شي 0.7 دولار، نقدر نقول 7 دراهم. هاد البياسه هذه سميتها شي واش غادي تبان لكم، سميتها واش كتبان، ولكن سميتها تي سي 4056 ا. هاد لابيس هادي هي اللي كتكلف بديك العمليه ديال الشارج كتحسب لامبير مثلا. هادي ديال البروتيكسيون، كتبروتيجي الباتري من الديشارج. دابا هادي كتشارجي ب1 امبير ماكسيموم، وفاش كتوصل كتبدا ب1 امبير اولا 1000 ملي امبير، وكتبقى تهبط حتى كتوصل 100 ملي امبير وكيقطع كتولي البوله زرقاء. يعني ما تحتاجش انت تجي وتحيدها، هي كتقطع راسها. دابا غتبقى تستهلك في البطاريات، بدا تخوى حتى توصل 2.5 فولت وغادي تطفى راسها. يعني ما غادي تخليهاش توصل ل2 ولا 0. هادي هي لا بروتيكسيون. فين ما تسمعوا بروتيكسيون كاين باتري بروتيجي وباتري نون بروتيجي. دابا كاع الباتريات اللي عندي انايا باتري نون بروتيجي، يعني الا درتيهم في شي سيركوي غيبقى يخوا توصلوا للصفر. فاش كدير لهم لا بروتيكسيون غادي يوصلوا لحد 2.5 وصافي تيقطعوا. هذه دابا الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه غادي تكون باستعمال الباور سبلاي. باور سبلاي ماشي هذا هو الباور سبلاي، ها هو الباور سبلاي، هو هذا هو الباور سبلاي. هذا تيعطي 19 فولت فاصلة 5 4.62 امبير. هذا هو الباور سبلاي. فاش كناخذوا الباور سبلاي وكنزيدوا عليه هذه سميتها دي سي تو دي سي كونفرتر. باش كنزيدوا هذا على هذا كيولي عندنا باور ادجستابل باور سبلاي. دابا كيفاش غادي نشارجيو بهذا؟ هذا ساهل. اول حاجه عندنا هنايا 5 فولت، عندنا 5 وعندنا 5.100 امبير. اول حاجه غادي نبدلو الفولت، غادي نرجعوه 4.2. ثاني حاجه امبير غادي المينيموم غادي ناخدو 1 امبير. هادو هما لي بارامتر ديال الشارج، 2.20 فولت و1 امبير. اول تجربه غادي ناخدو بطاريه عامره، نشوفو كيفاش غادي تبان. عندكم تغلطوا في الاتجاه، بليس البليس الموان مع الموان. دابا غادي نديرو اون. دابا لا باتري اللي عامره انا عندي 1000 ملي امبير وهي كتسحب 121. دابا هذه غتعرفها عامره، دابا هي بحال قلتي شبعانه صافي ما تقدرش تجر اكثر. غنبدلو نديرو بطاريه خاويه. ولا لاحظتوا كيعطي دير بحال ملتيمتر، كدير الباتري وتيعطيك سميتو
الجهد ديالها 3.27. هذا هو الاعتبار ديال هاد البطارية. دابا غنديرو اون وغادي نشوفو شنو غيبان. فاش خدمتها هي 1000 ملي امبير جراتها كلها. دابا هادي كتشارج، غتبقى تشارج حتى توصل ل 100 ولا اقل. باش غادي توصل ل 100 غادي تعرفها شارجت ولا اقل من 100. نجربو جرا اخر ولا باتري اخر. غادي نجربو باترية هادي فيها صفر، هادي خاوية. هادي عمري ما جربتها ولا جهاز. هادي فيها صفر، كان خرجتها من الباتري ديال البيسي باقي ما شارجيتهاش. دابا هي ما فيها حتى شي فولت، خاوية. ولكن نطبق عليها هذا الفولت. دابا نشوف كيفاش غادي يوقع. نشوف شنو كتجر 1 امبير الفولت طلعت بالزربه، وصلنا 3.21. دابا هاد الباتري هادي مزيانه، غير بهاد لي بارامتر اللي غادي تشوف غادي تقول هادي باتري مزيانه ما فيها حتى شي ديفو. هادي غادي تشارجا نورمال، واخا هي صفر. كون درت الملتيمتر غنلقى صفر، هي راه فيها صفر وغادي تشارجا عادي. غادي تشارجا وخصني نشارجيها ونديشارجيها باش تولي باتري عاديه، غتولي خدامه نورمال، اللي بحال عمرها ما كانت خاويه. غادي نشوف باتري ما كتشارجاش، باتري فيها مشكل ما كتشارجش بحال هادي. دابا هادي فيها 0 فولت ما كتبغيش تشارجي. دابا هادي خاسره، هادي صافي، هادي مزباله. غادي ندير اون، ما وقع والو. باش تعرفها خاسره كيسحب حتى ملي امبير واحد. دابا ما كتسحب حتى شي حاجه، بحال هادي باتري ما كايناش، ما فيها حتى شي. ديك لاشيمي ديالها ما بقاتش خدامه. غادي نطفيه وغتصفر. غادي نشعل هاد 2.4 راه ديال اللي كتعطيه هاد الموديل، اما هادي راه فيها صفر. اوف. نجرب باتريه فيها مشكل. هي كتقلع كتبوتي، ولكن كتخوض غير. الا قلتي باتري ايبويزي صافي، ما بقى عندها ما تعطي. غادي ندير اون، جوج تقريبا 3 وكتسحب واحد امبير. لا تنطفيها نشوف واش غيوقع. لا تصفر نيشان دغيا خوات. هادي كتقلع كتقلع وكتسحب الامبير، ولكن كتخوض غيا. دابا هادي حتى هي مزباله. دابا هادي مزباله بحال الاخرى. الا كان عندكم هذا الموديل تقدروا تستعملوه ديريكت. الا كان عندكم باور سبلاي بحال اللي تيكون عند صحاب اللي كيصايبوا التليفونات، بحال اللي غندير لكم في التصويره هنايا، غندير لكم واحد التصويره هنايا. الا كنتو غادي تشارجيو بداك الباور سبلاي ما غادي خصكم ديروا ديود سميتها ديود شوتكي. بين غتاخذوا ديود شوتكي وغديروها هنا. علاش؟ حيت الا شارجيتوه بداك الباور سبلاي ديال الاخر، داك الضو ولا داك لا شارج اللي في الباتري غادي يرجع للباور سبلاي. هذا راه فيه واحد لا ديود شورتكي اللي ما كتخليش يرجع. دابا هذه الطريقه الثانيه. دابا غنشوفوا الطريقه الثالثه. هذه الطريقه غادي تكون باستعمال سمارت شارجر اللي توكالا انجينيرين اي 500. هو هذا الاليمونطاسيون، هذا الاوت بوت 5 فولت. هادو هما لي زانفورماسيون تكنيك ديالو. هذا ساهل، هذا بسيط حاجه. غادي نكونيكتيو الشارجر وغادي ناخدو
اي بطاريه كيف ما كانت وغادي نحطوها صافي. هادشي اللي غادي نديرو، ولكن غادي نشوفو كيفاش شنو بغينا. مثلا عندي هنايا شارج، هذا الشارج سامبل. اون فوا كتحطو كيعطيك هاد لوبسيون هي الاولى. كاين جوج اوبسيونات اخرين. الا كنعاودو نوركو تيعطيني فاست تيست. هاد الفاست تيست كيديشارجي تيشارجي. وعاد كاين نورمال تيست. نورمال تيست فيه شارج ديشارج وعاد شارج. وعاد هنا كتسيليكسيوني لومبير باش غادي تشارجي، سوا 1000 سوا 300 500 700 على حساب الباتري. الا كان جديد تقدر دير 1000، الا كان قديم غادي دير غير 300 باش ما يسخنش. فوالا هذه هي الطريقه الثالثه باش كنشارجي. سمارت شارجر فيه لوبسيون ديال الشارج و الديسشارج. الا ما عندكش سمارت شارجر كاين هذا اللي هو كيتسمى الكترونيك لود ولا حمل وهمي. هذا كنستعملو باش كنديشارجي لي باتري. كيفاش خدام هادشي هذا؟ مثلا ناخد باتري عامرة، هذه باتري عامرة هذا واش تيبان لكم؟ هاد اللي هو لومبير. دابا هنايا 86 امبير، غادي نقصها، غادي ندير مثلا غير 500. دابا هاد 50 هي 500 ملي امبير. ياك ندوزو غادي نقلبها ل او. هاد او هاديك 2.5 هي الفولت فين غادي يقطع. ديك هاد 4.22 بدا تهبط حتى توصل ل 2.5 وغادي يقطع، ما غادي يبقاش مازال يجر لومبير. ولا دابا هنا نقولوا مستعدين باش نديرو اون. ثلاثة فواحد غادي تنقص 83 87 86. دابا هادي اللي كتهمني انا، هادي غتبقى تهبط ولا بقات غادي نخليها هكذا. انا غنخليها هكذا حتى توصل ل 2.5 وغادي تقطع. باش تقطع غادي تعطيني انا واحد القيمه اللي هي مثلا 1200 ولا 900. هنا هذه هي الكاباسيتي. اخر حاجه غادي نديرها في هذا الفيديو هذه هي انني غادي هاد لي باتري هادو غادي نحطهم باش يتروسيكلاو، باش نديرهم يتشارجاو. غادي نهزهم وغادي نشوف. غادي ندير دابا الا لاحظتو كاع ما وقع والو، بحال ما كايناش. وهنايا هنا راه خطأ. هادشي دابا هو صحاب واش باتري ديال سميتها ديك واحد صحاب واش هادي 1.2 فولت. دابا هو هنا خدم هو ساهل كاع ساهل. دابا هو صحاب واش 1.2. دابا هنايا وقع مشكل، ما عرفش تخلطوا ليه. لازم ندير واحد اخر. وقع والو. علاش؟ حيت هادو كما شفتوا فيهم 1 غادي تخلطوا ليه مع هادو. دابا هادو باش يتروسيكلاو خصنا نطلعوهم، وباش نطلعوهم غادي نحتاجو لهذا. الباور سبلاي. الباور سبلاي هو اللي غادي
اللي غادي يقد لينا الشهر. نلصقو هنايا الباور سبلاي هو اللي غادي يعتقنا باش هادو نقدروا نشارجيهم، حيت دابا ما نقدرش نشارجيهم. دابا غادي نبدا، غادي نديرو اون ياك 4.2 وغادي نديرو ناقص مع الناقص توصل لديك 3.5 ولا 3. إلا وصلت 3.7 حسن. الزقزاق حيت انا يدي كترعد دابا نحطوه. هادي ما حطيتهاش غادي تعطيني عطاتني 2.66. بهاد العملية اللي كندير بحال قلتي كتطلع النيفو ديال القياسات ديال الليثيوم باتري هي 3.7 تطلع ل 3.7 ولا اقل شي شويه ماشي مشكل. بلاتي نزيد الامبير نشوف واش غادي تزرب. نطلع الامبير غادي ندير 500 ندير امبير و500 1500 جابت تاكسلرا شويه. دابا شتي كتجر 1500 ملي. الا عطيتها حتى 5 امبير غادي تجرها كلها، ولكن غادي تسخن. وديك السخانه هي اللي ما بغيناش حنايا. 3.5 المهم صافي نديروها باش تشارج. شوف 2.9 خصها الوقت، خصها واحد المده، واحد الدقيقه ولا 2 دقائق باش ما ترجعش للور، باش ما تهبطش. دابا مزيان نشوفوا هادي شتي وصلت 3.27 3.24 هادي 3.23 3.2. دابا كلهم دابا كيتشارجاو. دابا درتهم في البوزيسيون ديال شارج. دابا هاد الشارجر ما تنفعنا نافع. انا بغيت نروسيكليهم، يعني غادي نشارجيهم ونديشارجيهم وعاوتاني نشارجيهم. هذا سيكل واحد. باش نقوم بهاد العمليه هذه غادي نقدر ندير كل وحده بوحده نديرو كل وحده بوحده. ناخذوا هذه ونبقى نمرك على مود ياك، وغادي نبدل المود. غندير نورمال تيست وغادي ندير 300 ملي، نعطيها 300 ملي حيت غادي تسخن. نخليها هنا صافي. دابا راه بدات، دابا راه كتشارج، ولكن ما كتعطيش العبار غادي تعطيه فاش غادي تبدا ديشارج. ندوزو للثانيه. مزيان غتلاحظوا هذا الوقت، غتلاحظوا 82 ميلي ريزيستانس ولا ميلي اوم. دابا هادي هنا 83 هنا 85 شحال ما كانت هاد القيمه هادي قل من 100 نقدروا نقولوا بان الباتري مزيان في صحه جيده. الا كانت فوق 100 ولا 100 فوق فايته 100 نقولوا في صحه سيئه، ما تقدرش مع المده تعيا دغيا. هذه باقا غير استنتاج مع التكرار اللي عندهم الميلي ريزيستانس قلال كتكون مزيانه.
فوالا دابا غادي نتسناو هذا نتسناو حتى يتشارجا تيدوز السيكل كامل ونشوفوا شحال العبار ديال كل باتريه. مزيان دابا كل باتري تحسبات ليها لا كاباسيتي ديالها. مثلا غادي نشوفوا هاد الباتري الاولى عطاتني 1886، الثانيه 1919، الثالثه 19 16، الاخرى 1922. بحال هادي اللي فيها 1800 مقاطعه. الا درت ان دوزيام سيكل ولا ان تروازيام سيكل نقدر نبدا نقرب شحال ما كندير بالسيكل، كنبدا نقرب لا كاباسيتي ديالها الحقيقيه، ولكن ما غنوصلهاش حيت هي دابا راه قديمه نورمال انها تنقص في لا كاباسيتي. دابا غادي نقيد هاد القيم اللي وصلت ليه لا ريزيستانس ديالها 85. شارج ما حسبتهاش. ديشارج عطاتني 1916 171. يقدر يسولني شي واحد فيكم يقول لي هادشي اللي قلتي لينا راه مزيان، ولكن اش غنديرو حنا بهاد لي باتري هادي؟ انا غادي نجاوب نعطيك اجوبه. نقدروا هاد لي باتري نقدروا نستعملوهم في باور بانك، نصايبوا ان باور بانك، ولا الا كان باور بانك قديم نبدلوا ليه لي باتري اللي داخليه. نقدروا نشريو متقاد يدوي قديم ما خدامش نخدموا فيه هاد لي باتري. مكنسه كهربائيه محموله تيتقاداو ليهم لي باتري ديالهم تيحفاو نبدلوهم. يمكن نصايبوا بطاريه ديال دراجه هوائيه، ممكن نستعملوا هادو في مشاريع صغيره باستعمال مخفض او رافع للجهد. نقدروا نستعملوا في باقه متنوعه من البطاريات. نقدروا نصايبوا باتري ديال 9 فولت، ديال 12 16 20 21. نقدروا نستعملوها في السيجاره الالكترونيه او ما يصطلح عليه بالفيبين، ولكن هادو خصك دي باتري اللي تيقولوا لهم هايدرين، اللي تيكونوا حتى هادو راه هايدرين، ولكن هادو راه قدام. باش تيكونوا جداد راه تيكونوا هايدرين، راه تيخرجوا يقدروا يوصلوا حتى 20 امبير ولا 15. نقدروا نستعملوه في مكبر صوت بالبلوتوث يعني بلا سلك. نقدروا نصنعوا حائط الطاقه ديك الباور سميتو باور وول ديال تسلا. هادو هما الافكار اللي نقدروا نستخدموا فيهم هاد لي باتري. فوالا كنتمنى ان هاد لا فيديو تكونوا استفدتوا منها وتهلاو. السلام عليكم.